أزول نسوفي سويني فكرة النظام غير تدويل تقم فرجا la JSK نع les supporters JSK. La JSK a jugé trop petite et restreinte la vision ainsi que la façon de faire de la direction du stade Hamadi géré par l'USMA à Alger. Le quota octroyé au club kabyle est insuffisant, a estimé la direction de la JSK. Par conséquent, la vente de sa quote-part des billets à l'occasion du match face au Paradou AC qui se jouera lundi au stade de Boulerine se fera sur place. La direction de la JSK lance un appel à un large public kabyle pour faire preuve de vigilance, de présence d'esprit, de solidarité et d'organisation devant le guichet destiné à la dite mise en vente des tickets d'accès au stade. Il est clair que depuis le tout début, que des forces obscures useront de toutes sortes de ruses pour priver de tickets les fonds kabyles. La direction de la JSK tient celle du stade Hamadi comme responsable de la situation, conclut le communiqué de la JSK diffusé sur sa page Facebook. Par ailleurs, l'équipe kabyle prendra le chemin d'Alger dimanche dans l'après-midi. L'équipe sera regroupée dans un établissement hôtelier de la banlieue d'Alger qui serait l'habituel L'Hirondelle à Bordj El Kiffan. Le face-à-face JSK Paradou AC interviendra lundi au stade Omar Hamadi de Boulourine à partir de 17h45. Rappelons que la JSK occupe la deuxième place du classement de Ligue 1 Mobilis avec 36 points, alors que le Paradou AC suit à la 5e place avec 27 points. أزول لا سلام غني ودي سوالن. سوال سي ولاد فايت je fan de JSK. أنواع شي لعنا ياك اسمي؟ اسمي كريم. كريم، لا سلامك يا كريم. وين يمشي السليم ça va؟ ça va الحمد لله. الحمد لله. اش راه غادي نيض؟ غادي نيض normalement تلتنين ديفان. ديفان تلتنين normalement on a fait un bon résultat. oui. ادفان ان شاء الله ال championnat. ان شاء الله. هادي فينا رواندا يتسدو. هادي فينا رواندا يتسدو parce qu'on a une bonne équipe. Oui. On a une bonne stratégie. Oui. Et puis équipe elle est jeune, elle est plein d'espoir, plein de vivacité, plein de. Absolument. Ça كلش. Mais يخص كان un peu d'expérience كان. Oui oui oui. Elle va avoir un peu d'expérience, ça va faire mal. محسوب هذا ولفن بويراتسن موالفنا كويس les joueurs بويراتسن. Voilà, ils vont être soudés, bien soudés, ولفن بويراتسن bien, ils vont faire mal. اساس كوساكير هذا شد كان شويه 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 mais قابل ان شاء الله. Ça va faire très mal. C'est une grande équipe. ان شاء الله دايرين نتمنيو. Voilà. نستلم ان شاء الله نربح des pas des بولوغي ان شاء الله des Paradou. ان شاء الله. ان شاء الله نستلم نربح ون ان شاء الله دايرين نتمنيو. تروحوا تحضروا؟ Ah oui, sûr certain. Oui, ah bah. Parce que je suis pas loin de oui oui. de Boulogne. ايه ولاد فايت وتبعيد راه الجي. بعيد راه c'est pas loin نروح ان شاء الله باذن الله. والسلمى في supporters JSK دي ولاد فايت. الزولا حمايان tous les fans de la JSK وفوز كرزن الى JSK ان شاء الله. تنمية الشام دينا un club supporters دينا ولاد فايت. Bien sûr تاع club supporters. عندها التمليل مدينة، أنا وإمكان يجي التمليل مدينة. تمليل زي ولاد فايت، تمليل القهوة، تمليل dans un lieu، تمليل c'est des fans de la JSK، plein de fans. Ah oui. Plein monde حنا. Ah bah c'est bien, بالعالي. Eh ben, tant mieux, merci beaucoup, متساول كريم. merci pour cette émission، يعطيك الصحة فوز مقرن ان شاء الله. ان شاء الله من الميت بغا داوي كرا سي ولا غير هذيك l'émission voilà. ونسيولا ان شاء الله، هيا هيا plaisir. تنمير plaisir. JSK ثلاثة السادسة. ان شاء الله ان شاء الله، ميرسي. هيا روحي روحي لهنا، ميرسي، بقى على خير. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام، لا سلامة. واش راك باش جدي لاباس؟ ça va الحمد لله. نودي السوال الى هنا. لعبي قادر، لعبي قادر. عبد القادر، انا ساكنين عبد القادر تسولوت. ايه l'Angleterre. l'Angleterre، امشي امشي نوالا زاد في لاطاس غورون واقيلا. وث والله وزاد فري انا سمير. با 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 با. احقر احقر بما فوق 5 دقائق البرا راه وزمي فوق. يوتا نوالا les images la télévision، effectivement يوتا. الله يوث الله يوث. هيا نزعم هيا نزعم قارنا réchauffement climatique. oui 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 oui. réchauffement كي ذا سمير. ذا سمير oui. امتى تبدا؟ امتى كويس؟ الو. لا انا كنبغيك تسقسي في واحد الحاجة. oui ما نومي. ساعة مني عرفت بلي ساعة مي يلعب بهرو زكي يعني اللي reconnu. ايه oui oui. اه بغير ضربوني اللي مازيغون. ايه لو كان اشجع غير من تشجع غير. لا ما زرع والله والله ما زرع. لا كان صوريس. ها عندي صوريس pour souvenir. ايه oui زرع انا تولد من بعد تولد. والله ما زرع والله ما زرع ماك زاد ماك كنا نخدم l'appel اكا تراسل ماكي ما الا ويزمر اكيد يدبر يونا كتيني شي كاع pourquoi pas نا ما يروح نكتيني oui. كان درسني non شكافيت par poste. ايه نولي تسقسيها puis si ça fait pas de problème. صحيت صحيت. عاودي يد بريد النظام عاودي يد تسقسيها d'ici là on va voir ما الا هو مشاتين شي كاع parce que والله راه شحال كيقولنا ساودي في دايدين وفي الفعل عندنا يا سي بلا موفان. والله لان ذاك يتزوجوا لان لان y a pas problème. سقساو مع سقساو يقولنا لا والله ما بونيش. نولي نولي si ça peut se faire كي نشجع pourquoi pas. صحيت صحيت صحيت. voilà هذه هي تبع شوية la JSK سينا. bien sûr الى وامي. اه bah très bien. JSK عندها راه الدورة oui ماشي تولي الماتش الماتش كي دير الى وامي. ها ناك الماتش دي تدون باش تولي زكاس. وكل كنا الماتش دي تدون contre البارادو. بارادو وارز حي ماتش نهائي لو كان نربح bon résultat mais زمرات نربح. oui oui ان شاء الله. ايه نربح ان شاء الله. JSK لعب bien l'extérieur. ان شاء الله ان شاء الله on va voir. ماتش ميتشوفي نغلق في اللعب JSK mais تشاغل فتحنا اللعب JSK ما على اللعب صراحة. اه oui ما c'est ça c'est ça le jeu le jeu ينس. oui JSK شغل شغل برشلونة فتحنا اللعب. voilà لعب لعب ال football. زعما عرفتي زوال يا سيماني سال يغيق. oui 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 ايه تغلق انا ما سيدي وزوز لا c'est contre-attaque. اه oui oui اكني خدم. صح صح معليش يعني انا déjà خدمن c'est très bien c'est très bien. c'est un bon parcours oui oui. bien sûr bien sûr انا راه توينا من بعيد. absolument. ايه لو كان الجزائري دي غادي نعاونوه كايني غادي نعاونوه يا نعاونوه خير لا. والله bah c'est bien. bien sûr. باز العالية déjà c'est le fait de penser c'est bon. شوف هذاك غير شي طاح. oui. bien sûr. تبع مليح ال football دينا خدموا ال football dans كل ال secteur. bien sûr bien sûr même la politique de football la politique de مازيغ la politique نداير. والله بدل bien sûr bien sûr هذا نسند والله نعاونو يعني نعاونو باطل. ان شاء الله ان شاء الله هذه فكر بديت l'occasion هكاك ان شاء الله هاكي نساويها هاكي المقرا ان شاء الله. d'accord اكيد تسقسيها انا كيف درني اكيد تسقسيها اكيد دينا si c'est possible اكيد نعاونك في نشجع. voilà c'est très gentil c'est très gentil. y a pas de quoi voilà. يا خويا الحمد لله الناس بخير. ميرسي ثان ميرسي سي خضر صح plaisir. هيا على خير. هيا بالسلامة صح. الو زول فلاك الدموح. الزول الزول لا سلامة. ابي تسيلي كلي ça va الحمد لله. هنوا واقيلا حكي. هنوا حكي حكي من تيزي وجه واقيلا. سوا سوا. ها؟ سوا سوا الدموح. سوا سوا. ها 20 20 على 20 على 20 non 20 sur 20. 40 sur 40. با très bien. انت حكيم ça va؟ ça va الدم الحمد لله الحمد لله ربي نشكا. ذاك فور السكي غورنا ها؟ والله ذاك فور. با ماذا الفلوس ولا لا؟ يا لكن انا تهجى ما نروحها. رواندا؟ أسلتني ها؟ تروح رواندا الماتش نهار رواندا. ال match bien sûr ال match. باد العالي العالي c'est un groupe راه تروح. ما فيك دوك شوية نروح نعاود فول. ايه c'est un groupe en groupe راه تروح منا وحدك. والله ما فرا في لك en groupe نروح نقرا pour l'instant خلاص 30 يدنا. 30 ها؟ ايه شي فرقو تاع. باهي وقت راه تقلع من نروح كون يدفي امش؟ اي وقت راه تقلع من نروح كون يدفي المير حتى شحال تروح. والله ما ضرب parce que نستهم بلي كان نروح ورا تسمى نخدم هنا. ايه non ني غاس كان قبل تروح puisque تروح en groupe. إما لا تقلع من نروح كون يدفي كون يتسهضر كويت تنخدم une vidéo. ان شاء الله ان شاء الله دامو bien sûr c'est la tour normal نروح. سوليت الى tour حتى شحال؟ لا ما زرع. والله صح صح parce que parce que راه نزرات ولا كنا نيدا نروحو كل يوم. ايه ولا بنهدي قبل les tickets. ايه با خلاص. غادي نهدي les tickets après نهدي مالنا après ولا مش. après les tickets نا مازال. والله ما درا justement والله ما والله. ايه enfin انا واقيلا سنيت في 4000 هضرن 4000 هضرن 4000 parce que زرا يوني كون داويه خرج غير مش. اه ازكى toute façon ازكى ازكى ديفين كلش ثورا نهضر كان. اذا كان بوجيك شيني. ازكى انا ديني كتكا ديفين كلش لا la conférence de presse فرانك دوما وصل ما ينا l'entraîneur la JSK نروح تيدن c'est l'occasion دملي لو كنت les responsables دينا ما روح عندها تروح normalement. ان شاء الله. اتنسقسي كويزا في تلوفا comment ça se prépare et cetera. شاش نحمود قاعد فينا. اه oui. شاش نحمود قاعد. شحال ناكل هذه غبال ولا oui اه انت من ال groupe يغبال هذا العالية c'est bien. العالية غبال لا نشارك دوك يقرانا راه نوردين. C'est bien c'est bien تخدم une bonne ambiance ديالنا. وتحايفه وسا bien. حاضر كان les fumigènes وليد كش من كراون. justement دامو دار problème كش من خلطون ديالنا وزم راه هادشي اللي كان غيخلطون ديالنا. Il faut les empêcher. ما قلت لك ديروا انا ربا في ميجو الزردار هي ان شاء الله تجيني par exemple نجيس كان وزارة ديال سوبا ديال البقرة انا شي قدر كنا تجيني par exemple نبقى بان انا كيرفوني. ايه وتفيق دراهم ما ولا تذكر. مثلا نشفي شغل ما دير تيقرا كان زرا ايه ايه ستوفرا تذكر وسدوق يا راه. يعطيك الصحة ومن بعد نكون اذا انا خروني كل نهار دينا صح صح بوصلنا ناس اللي في مجالات تقرن والله. oui oui لا بصح. والله خسارة انا حاجة لو قال تقولوا لك خدمنا هكا ال sabotage والله ما يلاق والله ما يلاق ال sabotage والله ال sabotage تاع المود باغي مانيش تولد راه ساتوبليجي خمنا ناس. الا قال ديالي ولكن voilà انا اللي بغي ما الا ولكن داك الشيء والله الحركة مشى نخدم. با غادي تفكر في الصلاح انت سلاح الدوام. نروح 100 par exemple فرج normal اروح 100 واش 101 كي تخسر ايناس. الله هذا خسر الله هذا خسر. c'est un problème. ديك الشيء ça va. ça va الحمد لله اصلا متاجي انا كي ça va هذا كل بوسي كل اخلا شوية شوية نكون اذا سميض ما سميض نكون سي مغارن حذر ما شي طوح حذر ماني كور اي من حذر ما ولاش حذر exactement اولا ضربك حذر تقول دارا voilà نكون ضربك حذر نسل الحدود النار نكون زيك النار هكا اي اوتشي واش ماش كيخدم اوتشي هذا واش كيخدم ديك هو اللي يربح اوتشي هذا السيس هذه هذه ديك ولبيت ودني راه كانت ميضلي ميتساولا ميتاراتي trop ماشي تراطي يتيلي dans de mauvaises positions داين الله غالب voilà يا الله يبارك داودي وتيجري داودي وانه il est très fin انت هذا كيدينيه خاصو يتسوارع يتباسيون يتموبيليزي deux joueurs adverses في الاسكان تاع السنت امر يونس يعسل حرصن تيكون وليا خميون سنة ثلاثة فيكت ايه تيسوان ثلاثة ايه ولا تيسوان ثلاثة تيتزينا ملي تبغي تجاوي البيت mais normalement اما راه يموبيليزي اما راه يموبيليزي deux joueurs كني ويض ويض ils vont profiter هذا في l'espace هذا عدين c'est comme ça c'est ça le jeu هكا ايه voilà ان شاء الله نربح كاع نتمني ان شاء الله حكيم هكا ايه حضرة السوسي ولا غير وقبل تروح ان شاء الله هكا قدامو صح بقى على خير صحيت اخويا بارك الله فيك ايه بسلامه. ازول النصار ça va يا الله خيرك يعني كتوت في الغروات كاس كاس صقيح وين الشطوح اللي اللي خماسي لو كان فيديو ديوني هنا هذا نموت صانع في العدس الجويرة غير كم عام خمسة طاح لي مور oui c'est bien ياك ماشي يوتيوب سيد بوير خاطي خاطي ولا حبيت يوتيوب صافي jamais ينك ينك تاكيني ينك parce que parce que زعما ماشي نونكيني ما ديوني تيديوين خدام منا اشو كيما كيسيوني خدم نيزنا parce que تسوا نكوني زعما يوتيوب si tu diffuses une vidéo déjà présente sur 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 la plateforme c'est détecté une contestation c'est une atteinte au droit d'auteur. Ah non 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 هذا واحد يخدم ذاك ماشي alors discussion tellement يوهم العمري ولا في شي قر انا يكاسو فورة معناها كيفاش بحال لا يمكور ويسينا يسين الى عمرك ولا تولي الحياة eh oui الحياة الحياة voilà ياك ça va كويس يا عمر الخير ما لا واش راه غير في غير دوما جديدة خاطر السنة الجاية نموت oui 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 ولا حد oui نسلا كان بلي واقيل غير واقيل يفاق شريف من اللي يروح يروح التودري oui يروح اليوم تدر في مع تقاضى كيني اي البركة طاسي سيدي تنفيتينا كاكي bon تيشكي واعر يتروح voilà. C'est bien, c'est bien. Bien sûr, c'est exceptionnel. C'est pas tous les clubs qui ont ça, يعني. ولاحد ال club اللي خدمنا كان واحد. Bien sûr. direct. ولاحد ال club يعني les supporters s'invitent ال président ناغ les dirigeants ناغ les joueurs ولاحد كي تهضر في Alger impossible. c'est impossible. Absolument. كنا déjà ما مزيحني ولا حد شاد قلت له شريف ملال يعني في إثلا فني إلا حنا ماشية ترى ماشية بدينا كبيرة ماشي فلوس franchement ولا لا تروح على التودري تعرض في التودري ها هو ça n'existe pas. اه ça n'existait pas اسمي لا حناشي خاطر ولاش شكر la coupe de la CAF على خاطر la deuxième coupe de CAF بوتي دار عندنا la CAF oui نخدم نسوق les photos نخدم يس les photos بوتي تقيم غورنا واحد deux trois jours كليا oui يعني تروحنا راه les joueurs ناغدي les joueurs كتي قلاني لا جيا تسقيخ يستخدم قارتين غير تيجي نتصور ابري اليوم الناس واحد فوق التاكسي تروح على دبي تدور تروح العاصمة تروح كابوكا mais اشو خدام لها بالعالي والله بالعالي la confiance entre les supporters oui c'est une bonne chose. انا دعمت تيكوال les supporters ديما بغانا ديرين الحاجة les dirigeants مع ال président اللي ديني سبات اسينين اسينين بغان شو بغانا راه لا هضرنا في كلش لا هضرنا في كلش والله عريض هاي ها surtout لو كان كاين هو ياكسيليري كاش شي طوح يعني هذا ياكسيليري شي طوح في ال centre de formation. oui ثاني هضر لنا normalement d'ici le mois d'août il va être d'après ce qu'on raconte. oui يمكن je veux bien لو كان ياكسيليري شي طوح مقار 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 كاينك أدن même انت إلها وكان غادي des problèmes عشان يخدم. oui اي pourquoi pas. يمكن pour moi كادي تولي لو كان ياكسيليري كان شي طوح كان وينات ال projet كي غاتيعس غاتيعس بلي il faut que يوجد plus vite possible. باش كيتملي pour l'instant. ثاني المولودية ça va pas entre قاسي السعيد les supporters. العرض بوح الحوايج كي زرا خدم ça fait longtemps على خاطر كاين comme un supporter de la JSK حنا تهضر plus في la JSK. ايه non محسوب كان parce que من بعد ال prochain معليش معليش mais كان كاسون trop non يعني بلا ما نجرحها مع ايه voilà ايه y a pas problème ولا لا تراكي الكوكايين موح بالعيب ديال support c'est des mauvais exemples فرنسا باللي انا après la sanctionner 4 ans après 2 ans après يغال le terrain et cetera après ثاني فان مساكين سي طاهر شريك هذه والله مسكين بزاف يعني les terrains مساسي يخدم هكا. انا السؤال اللي غنعطيك هاد اول نظام pour وكنا تفهموا les joueurs ديالنا كرن دوك الشيشة غندابو c'est pas bien c'est pas bien. انا سي بن شيخ تيكوا لي قرا كاس الشيشة كاس الشيشة احقر برني قال تيكوا قرا غاوا c'est quand même كاس الشيشة parce que الشيشة كي يكون ضرب فيه وين يكسن مليح الشيشة كيناك اسيدي parce que الشيشة وين راه كيف الشيشة باش كي كيف كاين الدخان parce que راه جبدو قدام الشيشة كي سيد مرني ماشي عمو كيرو تجبد السوق موشي. non انت محسوب هذا راكيد كاينين فون surtout في l'équipe المولوديه avec surtout l'entraîneur ça va pas. دابا l'entraîneur ميتورا يقدر بنتيناني سليخ يسعى واقيلا petit problème انت راك قطيتي. oui voilà parce que انت غادي وين l'adjoint وين سلاطني مراد سلاطني عندنا oui اي غافير l'adjoint صافي ما يبدو لنا صافي صيفي ou bien افيوغال deuxième adjoint oui اي وكان هذيك مثل ال club هذيك شم يعني entre guillemets ماشي لا براني ماشي مثل ال club هذه يغال l'adjoint les supporters يتقبلنا لا parce que حمل مليح صيفية كبيرة. المهم l'équipe اللي سعيد شاركيني أثن وسنة خدمة نتاع الليطو parce que زريض دموح la coupe arabe تروح حسن la coupe d'Afrique ني تروح حسن عندنا تروح حسن la coupe d'Algérie ال championnat عندنا شوية كان راه خسران نقال معنا داونا bon résultat في CRB غادي هما كيقرون كلش غادي هما كيقرون كلش. انا دي عطا تولي supporters كي مولوديا وارن شي واحد يعني تفون direct كنقارنا اللعيب يعني ولا روبورتاج خدنا تي la télévision خسرن بزاف. اي voilà voilà يعني بالغاد يعني هو داك الا ما كيبش سبرنا دا محايدنا دي انت هو السين سي مولان direct سي مولان direct هكا وكذا مولاني هكا وكذا العيب. j'espère ما راه j'espère ما راه روحنا ذاك وخدمنا راه كاين ما روح ما روح parce que عوض يعني ولاد ما كناش ندمو parce que زعما لو كان هذا هضر مية الهضور في ناس في وجو نقدم الود في النافع في حملنا لا الهضور alors يسكي في ما قيمة tranquille انا تمنيت tranquille ما قال يعني غير تاون شوالا في النار غادينا كاتيجي زون كنا نقبل راه شوالا فاكين absolument. ايه شاكي قالها les supporters la JSK ما تبض كيوا ما تبض راه tranquille انا ولا روح عند صحاب المديه ولا فهمتيني ولا يلا الى tellement les supporters العادية ولا خصنا بغينا les cartons les jus les gâteaux. ايه voilà les ambiances ديا خوا خوا absolument. ترى ماري اللي بنادم espérons ça va ça va ça va باش تاكينك زورا انا بيعطوا مولي ديال قرا كدابو وتيطفن يعني ما لا نهضرك وتيطفن يعني en général تخوص parce que تفوت une société تنقرا الدولة يصرديا الخلخان ال contrôle ولا حدا ولا يكونترولين ولا يعسن les joueurs les صردين كان تقليد وديك الطفان لي فيدا تاكويس لي فيدا تاكويس لي شيكورنا كويس. ايه voilà les sponsors ولا حدا الوادي ولا sponsor تراجم كان سوناتراك على ديف كان ايه سوناتراك دي ماشي تافوناس تجربه كان تبغي. Alors il faut que il y ait un président, un directeur, je sais pas, il y a des sponsors, il y a des حاجة. إلى علاش un grand club comme مولودية على ستاد ندرس تلعب عند ريبريسيفي. oui c'est malheureux. ايه alors enfin ضروري اجتماعي انت تشوف واحد الحقيقة. oui تنميرتيك. يعطيك الصحة. تنميرت النصر. هيا هيا بقى على خير.